أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا. فالموريات قدحا. فالموريات قدحا. فالموريات قدحا. فالمغيرات صبحا. فالمغيرات صبحا. فالمغيرات صبحا. فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فأثرن به نقعا. فأثرن به نقعا. فأثرن به نقعا. سين بنساء है فأثرن به نقعا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. فوسطن به جمعا. فوسطن به جمعا. فوسطن به جمعا. سين كنا صوت فوسطن به جمعا. فوسطن به جمعا. 3 बार. فوسطن به جمعا. فوسطن. فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه على ذلك شهيد. لشهيد. لشهيد. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. أفلا يعلم
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير उनने दो हैं إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير ये जो गुना है ना हम मीम साकिन के बाद बा ये भी गुना है ये नून पर शद का अलग गुना है إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير